يا رمضان. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. متابعينا الكرام، متابعي page مول أهل الخير نادر، أهلا وسهلا بكم مرة أخرى. وصلت بضاعة جديدة، مختلف الشركات تتوافد على مول أهل الخير، صار متوفر كل شيء، صار سوق متكاملة بإمكانك أنه تجي وتتسوق كل حاجاتك من مكان واحد. اليوم نزلت مجموعة مميزة من المنزلية وكذلك الحلويات والمنظفات والكلينس وأيضا مواد غذائية نزلت بأنواع وأشكال جديدة ومختلفة. وتعرفون جربتوا أنه الأسعار عندنا شيء مختلف، الأسعار الحمد لله والشكر أنه الكل شهد من خلال زبائننا الكرام كلهم شهدوا بموضوع الأسعار. وأيضا أنه المكان صار ترفيهي بمجموعة من الفعاليات تقدرون تستفادون من عندها أنتم أطفالكم من خلال تجولكم داخل مول أهل الخير نادر. تحياتنا لكم، العنوان الحلة نادر الثانية، الشارع الخدمي، وهلا ومية هلا بيكم.